واخيرا اسيل اكله الاكباد والمحرضه على سفك دماء الاقليات في سوريا تحت مجهر البرلمان الهولندي. يا حبيبي، هاي الاخبار الزينه، هذا اللي نريده احنا هنا. هاي الدول الاوروبية وهذا هو القانون. احنا مو بدولة عربية يا حبيبي حتى تجي تحرض على القتل براحتك وتسوي اي شيء براحتك، وبالاخير تغير مجرد الوصف مال الفيديو وتقول فهمتوني غلط. لا، ماكو غلط، اكو دولة هي اللي راح تفهم الحكي هذا صح ولا خطأ. ياخذون الفيديو، يترجمونه، يفهمون انت كنت تحرضين على منو بالضبط، لان اي واحد حاليا ضد النظام السوري يقولون عنه فلول نظام. لذلك حبايب قلبي، انتبهوا كل الزين، ترى هيئة تحرير الشام لليوم تعتبر منظمة إرهابية، ولليوم أحمد الشرع يعتبر هو رئيس إرهابي أبو محمد لو نسينا. لذلك انتبهوا يا أخوتي، انتبهوا. أسيل كانت الأولى وأكو غيرها هواي. هنا الدولة مستحيل تترك واحد يسوي هيك أو يحرض على القتل. وبالسلامة أغاتي.